مرحبا، شلونكن؟ ايش بيكن تريدين اسوي جزء ثاني؟ كيفتن كلها تقول لي ست شو بطنك هيجي رايحه، مو عيب؟ هاي كبرت بطني، صار لي شهر من صورت ذيك الحلقه، فطبعا كبرت بطني هسه، اذا تشوفوها عوجه لا تعلقون، خلوها عوجه. يلا مشان خل نروح السومبيه ذني العرمات، يلا مشان للفيديو. حبايبي، وهاي الطالبة رقم 11، الطالبة اللي دائما تحب تهج وما يعجبها تبقى بالدرس، تحب تفرفر وتبقى برا الصف لحد ما يدق الجرس. ست ها ست، بس اروح اودي هذا الدفتر لصديقتي بذيك الشعبة، يقوم يوديه، يلا بس رجع بسرعة. شكرا ست. اي بنات، يعني حبايبي دائما من تسوون شبكة الواي فاي اكو بيها باسبورد، هذا الباسبورد هو الرقم السري. ست حبايبي، وهاي الطالبة رقم 12، الطالبة اللي دائما تصحح أغلاط المدرسات ومركزة بس على الأغلاط. ها عيني ست الرمز السري مو اسمه باسبورد، اسمه باسورد. اي صح، عافية حبيبتي، احسنتي. يلا بنات نكمل. زين 72 ناقص 6 يساوي 56. ليش؟ لانه احنا نقصنا ست. ها حبيبتي، شنو 56 قبل هاي؟ انتو قصدي يعني هي 66 ست. اي صح حبيبتي، عافية، بس كافي تنطنطين، عيب يعني تصححين للمدرسة مالتك، عيب. كان تجي المدرسة مالتنا يجي نرجف نوقف واحنا راجفين، انت مصححة لي. اسفة ست. حبايبي، وهاي الطالبة رقم 13، الطالبة اللي قاضية الوقت كله بس تسولف ويا صديقتها وما منتبهة على شي. تدري ايش كم مرة يوقفني واني اظل اكذب عليه حتى بس يسد الموضوع وكذا، وهو ما يقتنع ابد، يعني مصر. روان كافي تحكي، راح اطلعك برا، ركزي على الدرس. لا ست عيوني، هاي بس اقول لك انطيني مساحة. وتدري شنو، 1000 مرة خبرني من رقم غريب دا يلعبني، بس اني شنو يعني ارجع اجاوب هذا الرقم الغريب، هو ما يريدني اجاوب. قومي انت حبيبتي، قومي قعدي بذيك الرحلة، يلا هاي راح تعديش بالكلام. لا عيوني ست والله ما نسوي شيء، ست والله بعد ما نحكي ابد والله ما نحكي. اذا حكيتها مرة ثانية طلعكم برا. ركزة. هاو حبايبي، وهاي الطالبة رقم 14، هذا النوع يسموها وكحة الصف، الكل يخاف من عندها لأن تتهاوش ويا كل البنات. كافي قد تحكي قد الغن، ما تقولين واحد تعبان راسه يوجعه قلت لي خيتك كافي. والله اذا اسمع صوت وحده اقوم اسحلها هنا بالصف. هاي ايش بيك؟ ايش قاعده تصيحين؟ فبقندره انتي نسمع كلامك وتريدين نسكت؟ فالحيوان انتي. من يروح لغرفة المدرسات يودي لي هذا الدفتر؟ سي. حبايبي، وهاي الطالبة رقم 15، الطالبة اللي تسوي نفسها تندل كل شي بالمدرسة وتظل تتباهى قدام البنات من مدرسة تدسها على مكان. ست والله أنا أندل غرفة المعلمات. تندلين غرفة المدرسات أكيد؟ أي طبعا ست أندلها والله. يلا روحي وديهن. أي ست أنا روح. من يروح الشعبة الباء يبلغهم باكر عندنا امتحان. ست والله أنا أعرف ذيك الشعبة صديقاتي كلهم بيها. يلا حبيبتي روحي، انتي روحي بلغيهم عندنا امتحان باكر. اي ست هسه بلغهم. هاي ما عادش تجي خلصتيني. حبايبي، وهاي الطالبة رقم 16، وهاي الحفافة مالت الصف وكلش مهمة بالصف. حنان بشرفك حفيلي بشرفك، والله طلع شواربي، والله عيب حبيبتي، خليها باكر احفلش. ليش مو اليوم يجيني مرتضى؟ والله عيب نو يشوفني بالشمس طالعه شواربي، شنو هاي؟
انتظرا لعد صبرا بالسرة، كل فرصة وحدة احفلها، والله تعبتني ايدي راحت. يلا ماشي. سيد حبايبي، وهاي الطالبة رقم 17، وهذا النوع من أحقر وأخبث أنواع الطالبات، وتستاهل شنق وحرق وكل أنواع التعذيب. لأن هاي الطالبة اللي دائما تقول لها المدرسة: ست نسيتي الامتحان، ما امتحنتينا، ست احنا محاضرات، ست اخذينا درس ثاني، ست ما عندنا شي، ست نريد نفتهم، ست شرحينا. وتدري الطالبات كلهن مقاريات وتسوي بالقصد عنهن. ست عندنا امتحان، نسيتي تمتحنينا؟ لا حبيبتي ما نسيت، بس قلتي يجوز البنات ما محضرات. لا ست كلنا محضرين والله. اوكي لعد يلا طلعوا ورقة وقلم. ست اخذينا هذا الدرس همين. ليش ايش عندكم هذا الدرس؟ ست عندنا تاريخ ومن التاريخ غايبة. اوكي لا راح اخذكم هذا الدرس همين. اي ست. اوف حبيبتي هاي رحلتي، روحي شوفي ليش غير رحلة ثانية. حبايبي، وهاي طالبة رقم 18، وهاي بنت المدرسة، البنية المكروهة بالصف، لأن شايفة نفسها لين هي بنت المدرسة، بس الطالبات يعني يسايسوها لأن يخافون من أمها لترسبهم، ويسايسوها حتى ياخذون منها سؤال بالامتحان. شنو انا نقوم اقعد بغير رحلة؟ انت تعرفين انت ويا من تحجين؟ حبيبتي انا بس وفاء المرشدة اللي هي نفسها تجينا بالتاريخ وبالوطنية وبالجغرافيا، واذا تريدين ترسبين بثلاث مواد فعادي حبيبتي اروح اقعد اشوف لي رحلة ثانية. لا حبيبتي وعليش؟ تريدين اشتري من الحانوت؟ جيبي لي نستلة، بس جيبي لي سؤال منهم زين؟ اوكي. ابي يعني باكر ما اداوم. حبايبي، وهاي الطالبة رقم 19، وهاي الطالبة اللي تضرب دوام وكلش هواي موجود منها بالمدرسة، تلقوها كل يومين مستفتحة بالزوراء. ليش؟ وحسام راح يجي يطلعني. وين تروحون؟ نروح للزوراء. اكو واحد يروح بهالحر للزوراء؟ اي مو وراها ياخذني للمول. زين واذا الجوي؟ لا تخافي ما يجون، مو بالخط يدري بي اضرب دوام، فايش راح يسوي؟ راح ينتظرني بمكان وارجع وياه ويوديني لبيتنا. اي واطي على الحدقه. ايش عبالك لعد؟ عبير. نعم ست. حبايبي، وهاي الطالبة رقم 20، هاي الطالبة النوع الأخير، البنية المؤدبة اللي ما تخالف، النظيفة اللي ما تحكي ويا البنات بالدرس، اللي ما عليها بأحد، ما تسوي مشاكل، ما عندها سوالف يعني تضرب دوام وكذا. بس المصيبة إنه هي كسلانة كلش وما أدري ليش تجي. يلا قومي حبيبتي شرحي الدرس. ها عبير احكي شو صافنا؟ ست قعدي عبير قعدي. يعني عبير والله ما اعرف ليش تجي لي المدرسه، حتى ما يهون علي وديش للمديره، لين فقيره وحبابه. بس ما يصير يا عبير، لازم تحضرين دروسك وتحضرين درسك. يعني صار لك 7 سنين بهاي الرحله، ما ناويه تغيريها؟ لو متزوجه كان هسه لك بثاني ابتدائي. ما يصير يا عبير يا عيني. ها شفتي اللي سويته انبيه؟ يلا دوس اللايك. شو دوس اللايك يلا قدامي؟ ابني شو دوس اللايك هسه يلا قدامي؟ شلون اللسان؟ اتمنى كان يمي انت جاي تعلق، اتمنى كان هنا يمي. حبايبي يكون عجبتكم الحلقة تمام. ترى هاي الشخصية مو شخصيتها، شخصية المدرسة الوكحة العرمة. وإذا تردون أسوي أنواع المدرسات تمام، فضغطوا لي لايك وكتبوا لي جوا بالتعليقات إنه تردون أنواع المدرسات، حتى لأنكم أكو أنواع بالمدرسات، أكو الزين والكلام، فأنا أسوي لكم بيه فيديو حلو. بس والله العظيم يا جماعة التصوير أخذ مني يوم كامل، تعرفون لأنه لازم يكون ضوء برا، لازم حتى أصور. التصوير أخذ مني يوم كامل، والمونتاج أخذ مني يوم كامل، كلش تعبت بيه والله العظيم الفيديو. والخاطركم سويت جزء ثاني. ولا تنسون انتم الكتابة بس يعني واحد يتذكر انه انواع البنات اللي كانن بالمدرسة الكتابة مالته كلش هو يعني تطول تمام، فتعرفون يعني انا مثلا اسوي 10 شخصيات
دا تعرفون. وهاي ال10 شخصيات ياخذ لها وقت بالتصوير، ولازم كل وحده يكون ستايلها شكل، يعني بحركاتها وبشعرها وكذا، وكل وحده شلون تحكي وشنو الاشياء اللي تحكيها. فوالله دخلت وتعبت. تمام، صار لي ايام انا افكر بالكتابه كلها على مودكم. فاستاهل انه تضغطوا لي لايك وتكتبوا لي شنو الانواع اللي تردوها، تمام، اللي اصورها. واريدكم تدوسون جرس الاشعارات جوا حتى يوصلكم كل جديد اني انزله. احبكم اموت عليكم.